Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa fallasifati aswa wal nashirati nashra fal fariqati farqa فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذب ألم نهلك الأول ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذب ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادر ويل يومئذ للمكذبين الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلناه فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذب انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى الذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يعني من اللهب إنها ترمي من شرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذب هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذب هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين وإن كان لكم كيد فكيدوا ويل يومئذ للمكذبين متقين في ظلال وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين فتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين بأي حديث بعده يؤمنون